السلام عليكم اخوان، تحياتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. غبنا عنكم هذا الاسبوع نظرا لما يقع داخل الوطن الحبيب. والله هادشي اللي واقع بصفتنا حنا شباب، والله تيما حنا ربما تيتوشيك بزاف، تيتوشيك بالمزيان، لانك انت كدوي على واحد الحوايج اللي هما في الاصل حق. انت كدوي على الصحة والتعليم، ما خاصكش تدوي عليهم، فهمتي؟ خاص يكون الصحة وخاص يكون التعليم. حنا كدولة خاصنا الصحة وخاصنا التعليم، خاصنا الصحة يعني. وباش نقولوا الصحة راه من جهتين تيبان لي الصحة والتعليم واحد الحوايج اللي مرتبطين بعضياتهم. يعني عندك طبيب خاصو يقرا، وباش نقريو طبيب ويكون عندنا طبيب متمكن خاصنا التعليم، فهمتي؟ يعني واحد جوج حوايج. التعليم واحد الحاجة اللي باش تزيد خطوة لقدام خاصك بزاف، خاصك باش تزيد بشعب وتزيد بامه راه خاصك التعليم، خاصك التعليم. ما يمكنش ها حنا كنشوفوا شنو وقع من تخريب ومن هذاك الشيء. راه مثلا انا والله ما نكذب عليكم، اما لم دوك الناس انا تلوم الدولة بصراحة، انا تلوم شنو جاي. علاش؟ لان هذاك الشاب ولا هذوك الشباب اللي ناضوا تيخربوا وتيديروا في واحد الحوايج، راه بعيدا راه على الشيء من المنطق، اسباب ديال الجهل، فهمتي؟ يعني انسان ما واعيش واش باش يدير، منين ما جاش داك الوعي انه ما قراش. راه من 2016 البطالة كترتفع، واش حنا ما عرفتش من مرتبه الاواخر في التعليم، واش فهمتي؟ غادي تقول داك السيد والتالي درتي هكاك، انا ما كانش كنبرأ اشنو تيدير، انا ماشي، انا والله الا ضد بجد من هاد الجهة ديال اننا نبداو. علاش انت كتخسر هذاك الشيء ديالك، كتمشي تفرقع واحد الجرده، كتخسر واحد البركاصه، ولا كتهرس واحد الطوموبيل ديال الدولة، ولا كتحرق لواحد المحل ديالو تتشفروا ليه. الطوموبيل ديال الدولة ما كتشريش الدولة، ما كتشريش رئيس الحكومة من جيبو، ما كتشريش وزير ديال الداخلية من جيبو، كنخلصوها حنا من جيوبنا. ديرها في بالك هادشي، كتخلصي انت، كيخلصوا باك، كيخلصوا من جيبك داكشي، الجيوب اللي كتخلص، حنا اللي كنخلصوا. تتخرج كتخسر ديالك، كتنوض كدير واحد التدمير من انت اللي كتا ديالك داكشي، كتخسر ديالك. باش تعرف هذا هو المشكل، حنا تنخسروا ديالنا. هذاك السيد اللي غنديروا ليه واحد المحل حتى هو واحد الانسان تيسترزق الله من داك المحل، علاش مالو هو كنا كنترشحوا عليه؟ لا، هنا فين تتبقى يعني داكشي ما خدامش. حنا تنطالبوا انك ما كطالبش واحد، تطالب بالصحة والتعليم، حشومه كاع تقول انا كنطالب بالصحة وكنطالب بالتعليم، صعيبة، فهمتي؟ تتشوفها والله الا كتمرضك، وزائد انك كتنوض دوي تجيك واحد القمع، تتصوت في بنادم، صح حشومه صاحبي. ربما علاش تدواو السبت، لا مشكل بحال هادشي. واش علاش اصاحبي، علاش غتضرب تنوض تا كبوليسي تضرب في عباد من الفوق هذاك الشيء؟ ولكن الله يصاوب شي طاجين، الله يصاوب شي طاجين، ولا الله يصاوب شي حاجة، ولا الله يدير شي ولد الخير. بخصوص بغا ندوي فشي موضوع، والله ما عرفتش، كل مرة تنبغي ندير شي فيديو خاطر ماشي كيقول لا تطاوعني نفسي، ونحن نعيش احد البلاد ترى ما لا ترى، وترى اذا رايت فاعمل انك فعش كانك لم ترى، ولكن عليك ان ترى. وشوف تتشوف وقول ما شفت والو. ندوي وما ندويوش، نديرو شي موضوع. المهم غنحاولوا ندويو فحال اللعيبة. موضوع الفيديو يا اخي سينطلق في الدقيقة الله اعلم شحال. غندويو اخويا على بزاف ديال الدراري تيجي تسولك تيقول خويا حسام اخويا راه تنتريني وما بانش عليا، كتجي تسولك كتقول شحال كتريني، تيقول لك اودي انا ترينيت واحد 6 شهور ولا 7 شهور. كتقول لي وا استاذ اسمع لي الله يرضي عليك، شي انا من جيشي مستر اولمبيا ولا الابطال، والله ما هادشي ماشي هادشي ما خاصناش ندوي عليه في هذا الوقت، لان هذا الوقت هادشي bizarre. المهم حنا غندوي للدراري لان الحياة ما غتوقفش، خاصها تستمر، وفي حد هادشي خاص يكون التغيير، خاص كل واحد يعيش و même temps نغيروا من داكشي اللي تنعيشو، نزيدو شوية لقدام، نغيروا الفكر لنغير سلوكنا. خويا كنتي كتريني 6 شهور، شي 6 شهور، 6 شهور ما عندها ما تبد، 6 شهور يلا درتي طفرة، درتي واحد القفزة، غيرتي بديتي تتبان، بديتي تتحرك الجسم ديالك، قلتي راه كنتريني، يلا فقتي بديتي تتريني 6 شهور. غادي تطلع biceps، غتطلع triceps، غتبان لك راسك انك ترينيتي، ما يمكنش تقدر، ما يمكنش تولي وحش، لانك باش توصل. زائد ان كاين اللي عنده الحرق بطيء، كاين اللي تيكون عنده الشحمه بزاف، كاين اللي ما قاد. دابا الماكله، انا دائما تنقول للدراري اللي باغيين يزيدوا الحجم، اللي عندك الحرق اخويا طالع، عندك كتحرق بزاف، كول، ما داش حسب لي 100 غرام روز، 100 غرام شوفان، 70، ما تحسبش اصاحبي. كول اشنو اللي نقاد في هاد الماكله، ما ناكلش شي حاجة اللي طالعه في السكر البسيط باش ما نمرضش صحتي، الملحة وداك الشيء نهرب منه. كول ما هو يعني شي المرقه كول، طاجين كول، كسكسو كول، رفيسه كول اصاحبي، شبع كول، كول، عيش. انت كتحرق كول، غليظ باغي تنشف، cardio، نقص الماكله، ما بلا ما تحسب، ما تحسبش. كنتي كتفيق كتفطر، كتاكل ما بين الفطور، كتغدى، كتاكل ما بين الغدا، كدير ال goûter، تعاود تعشى. نفطر، نتغدى، نتعشى. اني الفطور انا شخصيا تنحيدو، واش كنحيد الفطور؟ انا حيد الفطور، خلي الغدا وخلي واحد الوجبة في الاخر ديال العشاء. الوجبة ديال الغدا تكون زوينه، وغندير شي سناك خفيف يكون نقي ما بين الغدا والعشاء، ما مريضنا مع الدوباز. نقصت الماكله، غنلقى النتيجه. cardio ونتريني، بديت كنقص، بديت كنهبط بواحد ال niveau، بدا لي راسي بديت كنهبط شويه، زكا ال niveau ديالي زكا، ما بقاش كنهبط، بقيت كنحرق. رجع ناكل، رجع ناكل، ماشي تناكل بالجهاله، ولكن ترجع نبين le corps ديالي، تنغزلي شويه، تندخل شوية الماكلة واحد اليومين ولا 3 ايام، عرفتي شنو؟ كنقعد، عاد تنبين ليه هادشي. اش كيدير الجسم؟ تيدير واحد التوقيف، تيوقف الحرق. الا نقصتي ليه بزاف، الجسم ديالك تيدير واحد الحي، اش كيسموا بوه كاع، تيوقف الحرق، تيزقاق، كيحس براسو كيدخل بحال، كيحس براسو بحال دخل في مجاعه، تيولي ينقص، يولي يحرق بشوية باش يزيدك تأمد الحياه، باش يزيد يطول لك. مثلا كنقولوا طحتي في واحد المجاعه، ما بقيتش كتاكل، الجسم ديالك ما كيبقاش يحرق لك بزاف باش يزيد يطول لك المده، باش يزيد l'énergie يعطيك، كيولي يعطيك شويه، فهمتي؟ ويحرقها بشويه. نتمنى تفهمني. انت كتهرسها، كتهرس ديك العكزه اللي داير الجسم ديالك، كتدخل ليه شوية باش يرجع ثاني شي وقت. الجسم ديالك ذكي، كيعرف كيفاش يتعامل، انت خاصك تعرف تتعامل معاه. ترجع ليه واحد شوية ثاني ورجع للحرق، cardio cardio cardio، ما يزكاش ال cardio، فهمتيني صاحبي؟ تتحرق كول، بلع صاحبي، كول، بقى تاكل، حل كول، ماكله تكون نقيه، السكر ديال برا وداك الشيء كول مرة مره، ما تيأثرش، ماشي كل نهار. يعني ما نحاولش نبني ال muscle ديالي بداك الشيء، غادي يخرج لي على صحتي. نتمنى تكون وصلت الفكره. 6 شهور صاحبي لا كتبان شي. انا نقول لكم هاد القضيه، زكا خاي التليفون الله يحفظك. هاد القضية باش انا والله الا تنقولها، شي ملي تتريح وكتفرج في المسرح ديال مصر الاولمبيه، نبغيك دير واحد المقارنه، قولوا واش هاد ال génération ديال 2000، ال génération كاملة اللي من 2010 اللور، راه كاين فرق ما بين التسعينات، روني كولمان، ناصر السنباطي، فيل هيت، جي كيتلر، كيفن ليفرون، هادو واحد الطفرات اللي كانوا في ديك ال période، راه وحوش. لا حاطي شي واحد في ديك ماشي هو غتحطيه دابا، فهمتي؟ فرق كبير، ال niveau طاح، كينقص، غادي تينقص. علاش؟ لانه واحد ولا تيتكني واحد المدة قليله كيمشي يطلع، ما كاينش ديك البنية الجسمانيه، الضخامه. زائد ان حتى الانسان ولا تيفوكسي بزاف على les machines، مابقاش داك اللي، مابقاش كنخدموا بال libre بزاف. انا شخصيا تنخدم بال libre، تيعطي libre، اي واحد نصحو يخدم بيه، باغي تقدر خدم بال libre وكول، فهمتيني؟ 6 شهور صاحبي الا بديتي كتريني، فلا بديتي ضرب عام عامين، هذه رياضة ديال الدوام، عندك تحسب لها الشهر والشهرين، هادي الدوام هادي استاذ، غتشوف التغيير على المدى الطويل. ما ترينيش نهار وتقول راه غنبدا غنصبح انا هو داك فلان، لا. راه دخلنا ودرا هزينا 2.5 وزينا 5.5، والحمد لله وصلنا ل50، وصلنا ل70، ومازال ان شاء الله العطية يعطي ان شاء الله، ونتمنى من الله التوفيق. يعني ما كنطلعوا وتنبنيو ساس، راه في ديك المدة اللي كتكون انت يلاه بادي، راه كتبنيها في الساس وغادي تتقدر تتقدر، انت غتولي ان شاء الله. ناطحه سحاب. وبالتوفيق، نتمنوا الفيديو يعجبكم والله يديرنا شي تاويل، الصحة والتعليم ولا للشغب، سلمية ان شاء الله.